السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حوجي يا سيم ماوي الله برمضاني توكسون بالان ماني يتوكسنياني يوبياو ماني يتكنا بلاني يتكنا بلنياولا ماني استغفارانياني يادقنياو بالاني الله سبحانه وتعالى برمضان بات تدتي أروت وهانا يتاران يسال لمجن إني توكسنان بلوتن إجامو توكسون يسوبهم ماو إجامو هداجن بلون يادجين كماولا بإزوريا نبي عليه الصلاة والسلام بحديثنم من بالولاني وهانا حوجي أسمع ماو إن شاء الله فيكو للدقال البوي فيك لدقال لهمو نياسو نسمو. عن أبي بكر رضي الله عنه أنه قام على المنبر ثم بكى فقال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم عام أول على المنبر ثم بكى فقال: صلوا الله العفو والعافية. أبو بكر بلنم الله يودد النماني من بالو هذا وقتا سبي لي مكرو سبي لي شيزو بمن بروتوني هتجوز ياوال كنا قوني تأيير بيكو جمر لمن انتبهكم مبالو المجنة نبي تسع عليه الصلاة والسلام هين كل شيزونا بمن بري وطوني هين بك أدم إيمان بكون بال هبي بكون من بالو سبتاو الله أنا أوفو بلن بلون تصادوي هدقين بلو تصادوي أكم فإنة اليوم تصادو والعافية فإنة اليوم تصادو وبال فإن أحدا لم يعطى بعد اليقين خيرا من العافية. حد سب إيمان الله وابياني يقين وابياني تأيرير يا روري ديدلا نعمة تإيمان رير تفينت بزانجز إلى بالو نبي عليه الصلاة والسلام يقول بيت حديثهم أنكم بالو عليكم فينت بلوت يا روري نجز فينت ديدلان توكسو الله أنا هبالو. رواه النسائي والترمذي وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من دعوة يدعو بها العبد أفضل من اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. من بالو نبياتنا عليه الصلاة والسلام سب تتوكسياني توكسوت تلم دعاء الله أنا أفريات إشياني بالله إيت وديت يحرك بحرك ماني من جزن فاينتي وابن باليت وقصويني بال فاينتي وابن باخرام بالدنيا فاينتي وابن عافية أشين بلوتي الله أنا بتقام أفرات ريشيان الله وديانا تكبار كلهم جزيت أوكسين تيت أوكسين كلهم جن فاينتي توقسوي الله ودا لنيام تفاينت بزانجز من الله فاينت بيلا حتى مثل قمس علم بينبر فاينت بيلا إلى التكمبوي دنيا بينبر فاينت بيلا إلى قمس يتيلوان مكينة بينبر سوق بينبر بلام نعمة بينبر فاينت بيلا حتى مثل قمس يا هلم كشلي أنا ماكو اللهم فاينت تأكسون بالا تتأكسون يوم جس هل إيه يعتوي الدنيا تسلني فاينتي وابن باموت تتوكسون من إلى الله. رواه ابن ماجه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما سئل الله شيئا أحب إليه من العافية. أكم عبد الله ابن عمر بيودون حديث
نبي عليه الصلاة والسلام ينكو بالون صحابة بتاعي بترى ترى كلهم من مالكم هبي من بالو نبي عليه الصلاة والسلام الله أنت تأكسوا عنجز كله الله أنت السلاني عافية يتأكسوتني عافية بلوت شلون فاينة توابن بلوت فاينة قال لك زلو بعد الدنيا بأخيرا فاينة توابن بلوتي يرور النعمة بعد الدنيا بأخيرا فاينة الله فيعني سب يا ملا هنا فاينة يا بيسب التاي الله وددان فيا ادل علي بلوتن بالو عليكم وعن انس رضي الله عنه ان رجلا جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اي الدعاء افضل قال سل ربك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة أنس ابن مالك دمو لويماني نبياتنا عليه الصلاة والسلام بمدينة أسر زمان جاكو تيتقلوا منبر تيخدموا يكسو استياق أربنا هبي هنم يسمو يوالكو من بالو نبينا عليه الصلاة والسلام حد مش متعني تساليم من لبلا لتوكس تيتوكسو عنجسو ليتودد من جزنا بالا نبي ساليم مجن من بالو سال بالوي تسال ربك العافية طول جز بزانجز اللهان قوشتات السالة هايجز تفينة بزانجز من السالة بال فينة لوباتوكس والمعافاة أكم فينة وعبين هدقينم أوفن بلين ملا يهونا فينتي تججي أشيني بالوني بلاني توكس بالوني يمدوي بعد الدنيا بأخيرا بعد الدنيا فينت نبروت بلوت يهولي التانتوت قلب فيهونوت جسمام فيهونوت التانتوت فينت وهات بأخيرا دمو تجرس لطوت تالله ينوزو سلطوت هاي هلم فينت التاي فينت بعد الدنيا بأخيرا بوشتم إيتات كيشينان بلوتن وهان تقصوا بالو أدر بالو النبي عليه الصلاة والسلام ثم أتاه في اليوم الثاني بوشتن يامي أيامت عني تايميش من بال فقال يا رسول الله يا الله ملك تنيا بال ترايمو أي الدعاء أفضل أكم دبلاني عينك لبلا تقص يرولي فيا يجز يتوكس يا من جزء يدون بالهم هنو تفقال له مثل ذلك أكم فينات توكس بال دبلون تفينات بزان جزيلة ثم أتاه يوم الثالث بشيش تنيامي أمت أن تسالهم بال فقال له مثل ذلك أكم فينات توكس بال بشيش تنيام تفينات بزان جز من الله يا كمان كلهم جزء بلام دوريش بيون هدسب بلام نبرت بنبري هدت إذنك السمات بهونجن وي هدت إنك أتانجات بهونت وي هنا بينجرك بجسمك هد أزجز بالبي هاي تاي نبرت لهم إلى قمسي عندهم هن كلهم نبرت واباني هاي تتي فينس بتمت إني أنت يعني ليتاني نبياتنا عليه الصلاة والسلام مجمّرة تتوكسو فين تام توكسو وبعد فين تام توكسو أكو إنام توكسو تعالى بني يمجمّرة يدوا فين توابنا هانكو بلوتات كيشان فينت يرولينجز فإذا أعطيت العافية في الدنيا وأعطيتها في الآخرة فقد أفلحت إتاي نسبة تسال إيماني حد تسال إيمو فين ثات أكسبالوي خوش تنيامي آمة تسال إيمو فين ثابالوي شيش تنيامي آمة داني تسال إيمو
هن وقت من بالوي فاينة توكس تفاينة بزانجز إلى بالو يعني تإلى من بالو إيودوي الله بعد الدنيا فاينة بابها فيا بهونك بآخران فاينة تقبها بعد الدنيا در فيا بانيها بآخران فياشي عن الله فاينة تركبها بالون إيودوي هن فاينة تبركبك بعد الدنيا بآخران فقد أفلحت سلطك تولم سلطك بالو الله سلطها بالو رواه الترمذي بيودوني بصحيح منك أدوني يودني يودونا نبي نعم متكم نبي أنا كلاش فاينة تدوكسنا لا فاينة دعاسي يهون أكو حكيم قال بتيدو أينكم سلامك يا سلام إذا كان ألون هدي بسيحة تنزان هدي بالكفت هدي بمنن بلغز كلهم كبتانا دمو تجينم تشيطانم يمزا تعافاتم تمكنيا تحاسدم يمزا هنه لما بدو أكن بلوت ياكلين يا ربي فين ثوابن أروتم فجرم قبادم بصومني بثلي بيتاي صومن بيافطر باني وقت دعاء مستجاب ليونا لك الله ليت قبلانكو فإنتي وابن بعد الدنيا بآخر عمل بلنا لا تكسنا الله من الآن توكسون بالا حدد دوريش سب تي توكسوي حدوش تجن بتوكسوي جزلا يسلت الله دمو يدوريش هوناني توكسون يوم المولى كو أتي دقونيس توكسون يوم المولى هانكلاني يعرف لمك ليتاي من بالا بقراني وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني نبي عليه الصلاة والسلام متوني سبتة تسالون يا محمد إن ربك بعيد نناديه أو قريب نناجيه ياتي قوشتا لما هونك روكا نرندو لتارنا ويس تنيا أداننا على قربنا على لا توالكني بالا انت صالون هن وقتا الله سبحانه وتعالى كلم جنا بنبي متعني سولا كمو مكنا لنم نارجمك يقول إن القرآن آية ورده وإذا سألك عبادي يهي قلالو يسادوها لهونا جن يهين مركل يسادوها جنا إيو ديمو إيه توهن قدان ولو قربنا له كش بالوني بيوالكو يسمعو يوالكو نيجي سلميت أكسوناني هلم يسمعو يوبيمو لترون جن سمعي مو بالان إيودين فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون بهم إيمانوا إهم يزسكوي موي كتبلون ياسو بتوقسون يتلوم ألفه وبالاني إيودين أكم قتل من بالا ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ጎሽታሙ ጥሩት ጎሽታሙ ተሳዱይ ጥሩይ ትጠሩይ ትጦክሱ ቲናነሶኒ ያ ረቢ ቀሉንኩስ ሀድም ኤለኝ ኦናንኩ ውስጤሜ ኦናን እውቀትም ኤለኝ ችሎታም ኤለኝ ንብረትም ኤለኝ አተት በልዳት تميت من يوم إلى بلونتين أنا سوني تصادون يوم ما هو هابي بلام سبلت هاي بيدين عندو بكوش تعال ألون يا ربي إيه قبالي بتوكسي يوم ما بالاني الله على قبال يكشين ما يقدروا توكسون يوم ما بال لتفت بيو ألون
ኣይትገባነ ይግዝ ጥቅሶት ደሞ ኢሉት ኣይትገባነ ምን ግዝን ያ ረቢ ኮን ነቢይ እሽን ቢሊ ወይለት ገባ ለምን በነቢዩ ሙሐመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የመጨረሻ ተዘጋን በቃ የነቢያቲ يونطو هونتا بركت هونتا لقيتاي حدد هاي تقباني قلت وصوتي ودانجه لفوتن وهان إلى ود إبادة هابي جنا قلت دمو وصوتي كم كإبادانس أرودن إبادة ادعوني وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أكون بقراني من أبال الله ጎሽታሙ ጦቅሱን ዮበማው ባላን ባል ጦቅሱን ዮበማው ይሰማማው ሁለም ግን ጦቅሱን إن الله يحب الملحين نبي عليه الصلاة والسلام الله وداني من جزن أكم تي ጦቅሱኝ وابن واب أكم وابن تيلي الله تسليان تكك بالي توقسو جن تسليان حد متعني نبيون عليه الصلاة والسلام تسالم كل لو جن توقساو حتى من نجا مستجاب هون نيان الانجي هو بالهم أنا قد من بالهم الله دعاء بتوقسي مستجاب أصوت كذا كريانا ما لم يستعجل دوات أوكساني ميش بلد قدق الله أين كون قد كان بيلويمو توقسكو خدم الركبكو يج من عينا توقسكو بلدقن توقسكو حتى ما أكو يعنجيو قز إيلا يلاني يادقان بار هانا وقتا مستجاب لون إني يقرب ينالي يقان نبيان بالوني نبي عالكون مزي محدثة اللهم مؤمن هون سبتي توقسي تسلعن لمن يتوقع يجلس كمبابي توقسوتي أدقى ليه أدقى دمو إلى كشان الله أكم لي توقسوي كشان لا إتاي تيسلمك يا أدقى أنت سلة لا أتت توقسا وهذا مو تانيا هي دوا يجيمان دبابل كل تاني كشان تكشيا هاي يجلس كمبابا هما هاجي وطن تلان تأدقى بلوت لا إتاي الله أتي دقون توكسون ودعوني أستجب لكم حد مش من بالا يعلم إتيداني أبارا بلا وقت دوا توكسكو تلتوكس حد مستجابون عنك زيلا يا توكسكو يحدم من أكون جاك أركبكو بالا أتا لمستجابي من جزنكا إيه أتانا توكس بالهان توكسوت بتسان ودعوني بالان تزازنس إذا زنان توكسو بالا مستجابي متى على متى يتوكسني ركبنا توكسوت حتى من يدقوت لا تكيش لقيتاي نبياتنا عليه الصلاة والسلام من بالو حد سب قردم هونت لزيم هنا الله يا ربي بالا بتوكسا سلام دتش تكل البال تشيش تجز حد يعشننا تشيش تجز حد من جزن يتوقع سيجز وابن يبالي جز ويكمو يوبا شام دلي دقيني يقار إن دسم بتوقسا ليوبا يقلا نبرة بتوقسا لهونا يوبا قارن بتوقسا هانكم دنيا بتوقسا يوبا وين هنه اللي تيوبين يتوقسي بوهي مجبياني مصيبة أكونا من مصيبة مجبين الله بايشان إلتر هاي مصيبة باني دعاء يتكنا بالني أنا كأني إن الله باش يتعمل هنا نتوم ويهد عدد بلا جزء على مصيبة هاي مصيبة يمتعني بدعاء هاي لا تم باني هي دعاء هن بالكنا بنك تقلها أنا يلاني يكتب لنا على الله هي سبقن إلاشل يا متى مصيبة تخنا بلوتك إلاشل لا يتاي مستجاب علون يعني لا
شيشتنيا يدمو من عنيان بدو قصي دعاء يهلم يعني دعاء بمجازينا قبلنا يسبس بنا جيسا يقيام أيام بلك يمشي بلا تيم الزنوي فياي بلك ينسبيا يعني سبيقنا هندي يدعاء مجازينا كفتو إلي يا كفتي جنا دعاء تسبس بنا نشتيت يعني يدو هن دعاء يا متى بميزان تياجبي لمن يعبادي مخ بالان مخ بلوت شلون همبو بلوت بجزي بعتمي وسط على همبو يعبادي هو همبوك دعاء هن دعاء يا متى دبلين كده سلام كفياي بلك هلم قلت على قزبه كبدة عمد أن وقت أبوها بيتشا الله يتجنة قبا على بعدين يدعو الدعاء مخ العبادة بعد النبي عليه الصلاة والسلام الدعاء هو العبادة لا ينسى حد سبب دعاء لواش ببالا الله لو توكس ببالا الله نزل يعني عندهم من بالو الله بقرآن من الآن إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين إين توك صوت يتمتع هذا سب إين لا توك صوت يا بدي سب إين توك صوت يعني زي وين يتقل سب جيسا يقام سيتاني جيرانوس يا جبايا غوبال من العنيت للتوك سيد كرات إن زي لقيتاي توك صوت ياتكيشان الله صلاة مي بسجد تكيب علين صدق عم باني تكيب علين كلهم جزباني وقت لم تكيب علين رزقا ببدي يا ربي هني يعطن تزازا يعني بياوكو عشيني صلاة للسجد بي صوم للصوم من فيا جز للاين يلين الدعاء يعني بولم جز دعاء على دعاء إذا قلت إلى تكيش نبياتنا عليه الصلاة والسلام من بالو يا الدعاء سلاح المؤمن بال دعاء بلوت لمؤمن مساريان كبار أكو بلامجن يسو ولد الله عن بيفر هجة فرا هجة يدمو ياسكبراني ماني فوليس متى تيجي أين كون فرين لا من جزن فوليس يكو ينانم كسبنس يات فيراني من جزن ينزي يجز ها برتن مسارة أم بيو بباها ليك الله ما يقول مسارة إنزانا لإتاني فرياني أكون مؤمن هون سبب مسارة حتى ميلي حتى مقص تدعو بالدار سلاح المؤمن بالو النبي عليه الصلاة والسلام يا مؤمن مسارة كدعاء يبال دعاء عليه سبب شيطان إلى قربي مسارة إنزانا جيني إلى قرب طلعتم إلى قرب ليبام إلى قرب الله يا سلطان يكيرا يا بدعاء لا إتاي مساريام دعاء أدقفروا وبعد شيطان لد تشنت يعني دعاء اللي يستبينه كشان دعاء بوسد بنا حد فوليس مساري بوسد بوي ما عندهم كبت فوق يعني هان كل ياسينا دعاء سرب قفروتي لبنا دعاء صوت فيان لولم جزيتك مان بعد النبي عليه الصلاة والسلام عليكم أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء من بال الله أما يجيب المضطر إذا دعاه ها ماني يتنك أي سبب ها تنك قبل أي سبب ماني يصل تاني دعاء أنك أنا هني
فرجاتك يا متعني ما نتيه بلدالي لا والله بيتتي آية زوريا اللي كده قد مش يدا تيد أسفلتي روكا እንደገና ደግሞ በቁርብ ኤት ያቱ ዳውጣን ኡንጋላ አንሽቴት ሀዲ በቁልዕን ዘይዳኒ ኮ ይሄ ላቱ ዲህስ አድጉት ከፍላ ይለ ልሽቴት አንዲ አስፋልት ቢትዳይ ለቁርብ ኤት ልሽቴት ላቱ ደላውጣ ሲሆን በበቁሉቲ ይለ መርሐባ ይላኒ يهون لبا بقولت تقولان هي مش تي مسك وستان أتود تاوتين جز الجوي وستا كمان بجوي وستا ديد لا لقدوال هنشتيت قبلك أنا من الآن بل ورد نشتيت له وا بيلا تداوت هالبحنين دو ألون نش ورد إيه عمتها هاي للكلا أنا متأوى ولا شفتها أنا وقتها لتكلمين إنا لله وإنا إليه راجعون بل سانكو بهون عندي هو اشترك صلاة لسكت ولا حتى ميلي وقتها لم يقتل كوي سبحان هنجي ركعته هو اشترك سجد أنا يقتل كوي أتم سجد بكشي هلا يوم بالا صلاة هرمت أنا ناني سجد تي سجد فاتحة طفبي سبحان الله متو قربا أزرائيل متى فاتحة طفبي عندما سجد نقاني تقوبلا التهياتون تيقرا تسلام متانجن الله بارمتك هنتي يقرانا آية أما تفسسبي من الأنجز أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ماني يتسنك أي سبب يتسينك أي سبب فرجات عمت إني ماني تهبل دا لا إيش أنا الله بمبارمتك أجنياني إيش أني لا إيش أني بالقنا سان نشتت بتقوبلم تموت يسب حدي بدق بالينك أني هن يشفته دقيق أنا نقاني قتله قطعت يعني تيد هي مش فرجات متأنية الله أصلتني ببالمكو نا كو إيجاتا مانكي إيودن عندي مانكي أتا بعد ميشي بيساليجن أكو بارمتا متاتاني تفسستين كاني لك أراه يتتي لقرآن آية يتوكلكم ملائكانكم وبعد الله دي شا توكلني أنا بعلاني إيودي يولي بإتتي بيتت بقرآن آية سببا شفتاني موتا شفتاني مش الله أصلت أي يولي هن يتوك صوت هن بلوت قال لك اسألوني الله لا تدتي لقرآن آية ملائكة وكلني تان إنيا بإخلاص لله بانك عناني بتوقسنا قطر ببانيت لك الله دمو فرجاتك يا متنانا بالوني تتت القرآن آية بتنزازة أوالك ويا هبي هلم كإيجات ما ينجز إلا شده بلا جزي قطمان هندتي القرآن آية هيدا قلت لاتكيش هبي هلم قندموت أقصوتي هاتكيشان بالو نبيهم عليه الصلاة والسلام عليكم وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يقول أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا دعاني رواه البخاري ومسلم أبي هريرة إلو إيمان سمنم عبد الرحمن بن الصخرة إلو إيماني أبي هريرة بالوني يطروا من نبيات عليه الصلاة والسلام يا دنتي أبو تبلوتن لم يجزن بل خلاف علي حتى الميت تتقبلوا لك يا دنا كونوني أدن أفرد تتكير أينكم هنكون يسمونا هذا هوشتلين يا دمو حتى تيت أدرك أجزء
أدنى ركبوتاني إن كنت ينكباكبوت هيبمت ياسكوت أنزوني يعدن أبو طوالون قالوا يمان بيتاني أبي هريرة بعدو يمي من بالون أوالكو نبي عليه الصلاة والسلام ينكو بالون الله ينكلان إيه بالياتشيا تيكسون يتل ألونا تيكسون يتل بيتاي وقن تركبا ببالون الركب النمو تطرطرون يتل مالون مارين كهداجين كبوالونم هداجيون الركباو هابي تأكانن كبوزن كبوالونم هانكم يون الركباو لا إتاي أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه زادعاني يتأرون يتوقسون جنا بفجأة هنيت الركب النمو ولم جن إيه تونتا حتى تون إلى وريك من بانو بتوقسون الله وتحركت بي شفته كيرت انوما انتي توكسو بتكلاك على يهلانا ايتون تاله وبالاني الله اوالا كان بالوني نبي عليه الصلاة والسلام يودون من بالو انس بن مالكم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي رواه الترمذي من بالو الله سبحانه وتعالى هنكلان يا آدم ولد بالان تراني يا أتا إينا بتأراه يالان إين بتأراهن كتور بثميني هن يالان يا لبيه ونجلاه لم يادقن كاوما وأنا معك ولا أبالي بال بلا ونجل بينا بربها تدتش سماي يالانكس هنك زي ميل أن ونجل بينا بربها يادقن كاو إيه حتى ياتمي كاجانكس إيه لبال إلا وزن بال حتى إلا وكتني عوف لها بالتعتا إهينا بفئيا تمينين بفئيا هنيتا ترتلن بفئيا هنيتا تيراني دو عشان توكسن بالوني نبي عليه الصلاة والسلام أوالكونا بال دعاء يرورينجز لن يتعبنا جزوهاتا من الآن يمحو الله ما يشاء ويثبته عنده أم الكتاب الله بعض المكان ملايكاكو يطافو يجزال ملايكاكو يكتبون كالات يرزق ما كلهم جز إدميمي منامي هني الله يشرع من عنيا يدك يعني بيتك جنا يتقول بها بلوت إدمها هنجر بهونا دو بانيها أنا هنجر ينقلاني قدور عني يتقول لك رزقها الله عشان يعني الله يكتب له هنا جنا ملايكاكو يكتبوي وهاني نقلاني قدورة فتى هنا رزقه يا متن كان بالوني نبي معالكم يمحو الله ما يشاء بلوح المحفوظ بعزل يتكتبتتي إشانا أتم يعني كان كيتانجز إلى بالو بلا علماء جامي أوالكم جنا هلمك بدو أي شيء ينقل عن الله دعاء صوت يتقبلنا دولم وانجلنا الله دينك علي جيسا يقيام أيام تنبي يقطو جنة الفردوس لينت إيت هنتي الله ليعقبانا ليستستنا بعد الدنيا لا يتميكانا بأخيرام لا يتميكانا يليلم بيموت بانا وقت خاتمنا يقومسا ليعنينا أكو ياتكشيدان من جزن دعاتي مسارينا هيدا قوت إيه لبنا الله يردانا الله اندو فيكو يالله ان إتك عربيني دعانيني لآخرام للدنيا يتقلانجز تيانياني سب الله هاشينا لاوجي هندك إتا بيوتكم موي كتنان الله لبالغنا غانا دمو ينزاني يمجاو حبيبا إيمي وقت تكتاتلو
ፈየኮ ይትገለፍ ባነኮ ትጠቀመውምኮ አላህ ያሽንኩም ለገና ሚሰብ አጃጂጉ ሁሉም ከይጠቀመስ አላህ ይጥቀመና ረመዳን ሁሉም ከወንጀለና ሁሉ አራገፈ ጌሰ የቅያማ አያም ፈየኮ ለኛ ይምሰክርና ነኮ አላህ ያሽ አላህ የቂራፉ አቱምነም አላህ የውደደና ያትዊደና በአዱንያም በአኼራም። አሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ።